جلول، راك درتي فلطه مع القايد. فلطه؟ يا كان الحيمات كرسلهم في الوقت. القايد كيقول على ان اللحم اللي صيفطتي ليه المرة الاخرى ما كانش تلهيه. ياك ما يكون تخلط ليه مع شي لحم ديال شي جزار اخر. ها؟ انا دير سعادة القيد هاد الحيمات هذا. يا سيدي، بالصحة والراحة. ايوا. انا سي سلام، هادو ديالك. خذ تخلص. ما عرفت واش لقى عندك هاد الصرف ديال 200 درهم ولا لا. وعلى انا موالف كنشد من عندك اسي سلام. انا حالف على فلوس المخزن ما يدخلوا لجيبي. يا الله يعاون. سي سلام، بغيت نشوف سعادة القيد. القيد؟ ليش القيد؟ كاين شي من قبل؟ لا، غير واحد السيد عندنا من الفاميلة خاصة واحد الشهادة. والشهادة سهلة ولا واعرة؟ بحلاوتك. تلقاو في قهوة المعلومة ويكون على خير. وعليه. الله يعاون. دابا لا لا ما نقدرش، باقي ربي يجي. راك عارف الناس اللي في مخزننا كي دايرين. صافي قطع قطع حتى شوية وعاود اتصل. شكون؟ مع من كتهضري؟ هذا رضوان عاودت لك عليه، جا من السفر. ايوا اش درتي معاه؟ قال لك بغى يجي للدار. ايوا مرحبا به، هكا نبغيك. كوني حارة وحادقه. بنات اليوم راه اللي قبضت في شي راجل كتلوي عليه. ايوا عندك مشي تقولي لي باللي كيجيو عندك الخطاب وما كيصدقوش. ماشي الخطاب اللي ما كيصدقوش، راه با اللي ما كيصدقش الخطاب. كاع اللي كيعرف با شاوش ما كيعاودش يتلفت لجهتي. ايه وهذا رضوان عارف باك شاوش؟ فراسو با في المخزن وصافي. وهو فاش خدام؟ شيفور. شيفور. يا بنتي الله يكمل بخير وصافي. على سلامتك. الله يسلمك. انت بالك تقديتي، واخا تكون شي الثلاجة راه باقا عامرة. لا لا، وقت ما جا الخير ينفع. هاك. الغدا موجود؟ سير انا غادي نحط لك. سي جلول، هاد صاحبك راه تعطل. وتصبر اصاحبي الا باغي تصبر. ماك زربان، راه ما كاينش اللي غادي يقضي لك هاد القضية من غير سي سلام. وبيني وبينك انا راه فيا من نمشي عند القايد direct. القايد؟ ايه القايد مالو؟ حقرتيني زعما حيت انا غير جزار ولا؟ شتي ذاك القايد راه كتافو من لحمي، وسي سلام بيد وبيدو كيدي ليه. السلام عليكم. وعليكم السلام. جلس جلس جلس. اسيدي سمحوا لي لا تعطلت عليكم. ما كاين باس ما كاين باس. خذ راحتك السي سلام. شرب شي حاجة. بيني وبينك انا ما فيا ما يشرب هاد الساعة. بالحق ما نكرهش ناخذ الثمن ديال داكشي اللي غنشرب. يضرني العطش عاد نشرب. صاحبك زعيمه. اسي راه هادشي اللي بغات الوقت. سمعتينا بعدا؟ ما تمشيش غلط فيا، راه معاك الداخلية السيد. انا راه بغيت نقصر عليك المسافة وبغيتك تبدا ليا من الاخر وبلا مقدمات. سي سلام، هذا هو السي رضوان اللي دويتك عليه من الفاميله على ديك الشهادة. ايوا يمشي عاد مقدم، وانا ما عليا الا نخرج عليه في البلاصة. لا، المشكلة هو ان السي رضوان ما ساكنش هنا، ساكن في خنيفره. وديالاش هاد الشهادة؟ في الحقيقة سي سلام شي حاجة بسيطة، واحد الشهادة ديال السكنة وشهادة ديال العزوبه. هاكاك هي دابا انت باغي تزوج؟ الا بغى الله. وعلمتي مراتك اللي في خنيفره. مراتو؟ لا حتى مزوج. معلوم مزوج. باش عرفتيها؟ وإلا كان هذاك الخاتم اللي في صبعك ماشي ديال الزواج وديال اش غيكون؟ اسي راه قبيلة قلت لك ما تمشيش غلط فيا، راه هذه الداخلية اللي معاك واجرك على الله. مالك يا لاله؟ شتك عبالك وكتصوتي ياك لاباس؟ دابا انا داك ولد عمك غادي يسكن لي هنا في الدار، امتى غادي يمشي؟ هو قال لي بدا لا جا وسولو. لا حول ولا قوة الا بالله. شتي موالين البلاد، انا راني حافظ القاعدة ديالهم، راهي بطاتي ولا بدا ما يقول لي كاع علاش جا. وقعدتهم يبقاو خطيبتي مع المرأة في الدار؟ راه ما عندو حد، راه لا خطيتو انا راه ما عندو فين يمشي. انت فين بغيتي يمشي فين؟ ويخرج ويتبرم ويخليني عاد نتنفس انا في محالي. ودابا تال الصباح ويحظه خلينا ننعسو. تحاسبي فيا ولد عمك ما ولد عمك. يلا سي. سلام. نعم. عافاك دي معاك هاد الشواهد سعادة القايد السينما. اييه. غير بشوية. ستريني يسترك الله. ايوا سيدي ملي تشرب انت ديك الجغمه كلها اش غادي يبقى في ديك الطاس؟ انا راه بغيت غير نشرب جغيمه من القهوة باش ما تدفكش ليا. انت كتشوفي جوج يدين اللي عطاني الله مشغولين. واخا سيدي، راه داك الملف انا اللي غندخلو بيدي. انا راه كنبغي كل واحد يحترم الاختصاصات ديالو، ولكن ما فيه باس تعاونيني. بالحق انت دخلي الملف عند القايد وانا غادي نخرجو من les signes. واخا. قول لي دابا لا وفقك الله وكملتي قرايتك اش غدير؟ واش غندير؟ نكمل قرايتي في الجامعة وديك الساعة نشوف اش غندير. انا خفت عليك على تبقى تقرا وتجي تلفت تلقى الخدمة وبعدت. شنو بغيتيني ندير؟ نخدم شاوش كيف بغا با؟ شاوش لقيتيها؟ شاوش راه احسن من وزير، شاوش راه ما يحاسبوه ما يتابعوه، ومال شي مسؤولين مساكن ما يجيو فين يدفيو بلايصهم تلحوهم الجايحه. وبغيتي تا كرسي ما يشدك. شوف والله كون بغى ليا داك ولد عمي تاع باك ويلقى ليا غا شاوش يتنولي كل ليلة نجيب ليه شمعة. شمعة؟ نزورو وحق الجامع الكبير، اك الجامع راه يترجعوا ولي من اولياء الله الصالحين. دابا عام ما لقيتي ما دير وبغيتي تبزطني انا وصافي. كي كانوا ليا كتحفظ جيت نونسك. قول لي ما كتقراوش في واحد الديوان يقولوا لي سيدي عبد الرحمن مول المجمر جيتي بين المواج كداوي العقر؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. على سلامة با سلام. الله يسلمك. أنظرة الأمانة موجودة؟ موجودة ومن شحال هذا. هنا. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك السي سلام. ما لي ما نتسالك. با سلام ديال هادشي. كيفاش ديال هادشي؟ ديال التصويره. وبا سلام، واش ديما نعاودو نفس الموال؟ شفتي هاد الفلوس هادو ما هما حتى ثمن تصاور صغار. شتي انت راه ما بقيتيش كتعجبني هاد الايام. وعلاش با سلام؟ كتعرف الصوار اللي في راس الزنقة كيطلب ويرغب باش نخليه يصور الانشطة ديال العمالة، ومن فوق هادشي يصورني انا فابور. انا غير خفت نبدل صاحبي بمكرف. وزيدون فين عمرك شتي شي واحد كيتزايد على الثمن اللي كتعطيه الادارة؟ المهم خليهم دابا ندوز ليهم. شد شد دوكا شد. امضرة هذوك الوريقات وجدوا؟ راه موجودين شحال هذا. فينا هو صاحبنا؟ صاحبنا مشى انا الخنيفره يتبت العتبة القديمة ويجي. ايوا واش انا غنبقى شاد الوراق حتى يبان هو؟ الا هو معاك راهم ليا. راه موجودين شحال هذا. وراهم ليا. ايوا فين الشيء اللي اتفقنا عليه شحال هذا؟ سي سلام، واش هادشي بيناتنا؟ ها؟ راك ما طلبتي على الموجود، فلوسك هما في جيبي. وسيدي بلا فضيحة، واه راه ما شافهمش كيسرقوا وشافوهم كيتقاسموا. المهم رزقي يجيبوا لي في الليل الخيوه المعلومة. ايه الليلة يكون عندك. على سلامتك يا وليدي، على سلامتك، على سلامتك. اش كاين اش كاين؟ ياك ما رشيده من فمك ربي. لا حميد شد الباك. شنو؟ حيدي حيدي يا مرت ولد عمي، حيدي عنك لوزير. والله الله سعداتي بفاميلتي ولاو فيها غير العلماء. والله ثم والله وكون عندي مناش يتنصب الخيمة ثم نجيب العجلة ثم نعرض على الجيران ياكلوا ويشربوا تيتشبعوا. اش كاين؟ ياك لاباس؟ با حميد شد الباك. الباك؟ يا والزغاليت مالو؟ على مالنا ما نفرحوش بولدنا. فرحي بولدك الا دخل يخدم وبدا يقشر الدرهم. الباك طفرناه. حطي الغدا، حطي الغدا. على الامانة سي سلام، ورانا بغيتك في واحد الموضوع اخر تلقى ليا لي شي حل. اما هو؟ ياك انا المونه كان صيفط القيد في وقتها وبزياده. كاينه. ايوا هضر ليا مع خويا ومع المقدم والمخازنيه، راهم معدين عليا بزاف. ومالهم فاش وصلوا؟ قال لك اسيدي بغاوني ندخل السقايط ديال اللحم من الحانوت لداخل، وكيهدوني كل مرة يبغيو يديوهم ليا. وسيدي غا كون هاني، ما يكون ليها خاطرك اودي السجل الاول. انا غادي نهضر لك مع القايد. يا زعما لا كنت سبب لك شي مشكل ولا شي حاجة انا نمشي عندو برجليا. وياك توصل للمقاطعه. قلت لك غير كون هاني، انا راني قاد. تعطلت هاد الليلة. ايوا اش نقول لك، كان عندي شي شغل مهم. الله يا الله. هاك يا لاله، ادي هاد الفلوس حطيهم في صندوق التوفير اللي في سميتك. اللي في سميتي انا؟ ايوا سيدي الله يخلف عليك، هادشي علاش ضليتي غابر؟ هي يا لاله. قول لي بعدا واش انت بخاطرك؟ كيفاش واش انا بخاطري؟ شتك هاد النهار نويشطه مع راسك. ايوا معلوم حميد راه نجح وغادي يكمل قرايته ان شاء الله وغادي يولي ليا شي حاجة كبيرة. شلا ما غادي يولي شي داك حميد راه شاطني بزاف. لا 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 كاع ما تشطن من جهته، حميد قاد براسو. قاد براسو. انا راني بغيت نهضر معاك على رشيده. رشيده مالها؟ اش عندها؟ وراه تبارك الله كبرت ودارت عقلها، راه خصنا نزوجوها. ولا لا لا تقدموا شي ناس وجرينا عليهم، ياك كيجيو وكيمشيو بوحدهم. ولكن راه ماشي لخاطرهم كيمشيو فحالهم، الدريه راه عندها الديار. شوف لالا، تكون الديار ولا ما يكونش الديار، ارزاقها غيجي حتى لعندها. دابا الله يرحم باك خليني نقرا ال journal في خاطري. ولد عمي عيطتي؟ ولد عمي اش هاد الهضرة؟ حيد عليا داك التبوهيل ديالك. الناس ديال قبيلة كيصليو وكيدعيو معاك، ثم كيقولوا لك الله يغلبك عليهم حتى تخدمهم واحد واحد حتى لكانا. عندك غير ينساو الخير ديالي ملي نحتاجهم. ولد عمي قد ما خدمتي حبابك قد ما كتصون بابك. هاك ديالي هدى. سلام سلام سليلي، فين مشيتي؟ سلام سلام، نوض نوض نوض، ولد عمك راه غادي. نوض سير شوف، انا غادي نمشي نجمع لي شي حويجات. سير شوف راه غادي، يلا. احمد انت مالك؟ مالك اش كاين؟ ولد عمي انا خلالك بالدم اللي بيناتنا ثم الكرشه اللي ولدت باباتنا. لا ملك ليا شي خديمه انا مسوك لك والله. واش دابا حموده كتقول لي هاد الكلام في نصاصات الليل؟ كيفاش اش؟ وقف عليا الواقف وقال لي خدمتك في الداخلية. الداخلية؟ دابا انت اش جابك للداخليه؟ ومال الداخلية اش بغات تكون؟ شكون اللي بغى يخدمك وانت في هاد الحالة؟ مال حالتك كي جاتك؟ قول لي يا سيدي اش من خدمة تصلح ليك؟ ما تشقيش راسك، تعذبش. انا ما باغي اعمل نخدم معاه، ما بغيت كرسي نبرك حداه. انا شوف ليا شويويش. كيفاش؟ شاوش ديك الخدمة الزينة اللي لقيتي لوليدك وتعفر عليها، مكنها ليا مكنها ليا، عرضت لك الغليمين. سلام حموده، من الأحسن دوز تنعس. والخدمة حموده قلت لك دوز تنعس، وثم تدوز تنعس. شنو قلت؟ سلام. كيحماق عليا هذا. خلي الحوايج. علاش؟ خونا في الله راه باغي يدق الوتاد عندنا هنا في الدار. ويلي ما بقاش غادي. ما عرفتش واش كاع العمام كيولدوا بحال هاد. الشامبيو ديال حموده ولا غير العم هدي بغى يحقر عليك وصيفط لي هاد منى ادم. واش بغى هذا دابا؟ اش بغى؟ قال لك انا لا بغى يخدم، وفين؟ في الداخلية. دابا تصوري الداخلية دلت لهاد الدرجة واللي يخدموا فيها بحال حموده حقر. وحموده هذا واسي سلام، انا راه ما عمرني درت شي حاجة اللي تقلق القايد. يا ولكن راه جاو ناس كيتشكاو بك لعندهم. مني انا؟ ايه. ماني اش درت؟ اش درتي؟ انت دابا شحال انت معنا في المقاطعة؟ وشي 4 سنين. 4 سنين. غتسمع نصيحة من واحد طيح سنانه في هاد المقاطعة أكثر من 24 عام والصرف. القيد بعيد على الناس، راه انت اللي قريب منهم. ماشي معناه الا قال لك القيد انت مسؤول انت والمخازنيه على المواطنين تمشي تقعد تكرفص عليهم. لا، هذاك الجزار اللي مشيتي عنده قلتي ليه حيد اللحم من قدام باب الحانوت، واش كتعرف باللي هذاك الجزار راه من عائلة القيد؟ لا. ودوك الخضاره اللي جاو على الدخلة ديال السوق، واش كتعرف باللي هادوك كيهزوا المونه للقيد؟ لا. ايوا مالك؟ شنو زعما بغيتي تبان؟ وانا كاع ما في راسي هادشي. ها هو في راسك. وديك الساعة كان يقولها لي القيد. واش بحال هاد الهضرة كيجبدها القيد مع مقدم؟ المهم انت معلوم. اوه واللي تسلكك ديرها. اخويا انا من اليوم ما باقي نوصل لهذوك الناس. وانا اللي عليا الا شفت شي واحد كيتعامل مع القيد مزيان غادي نعلمك به باش ما تغلطش معاه. البسكليت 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 البسكليت. واش عيب الله، هذه ماشي حكرة. أنا سلام البارودي نتخون في خرقامي. ويلي ويلي. وصافي ما درت حاجة في خاطرك، دات الباس. دات الباس. خاصك تعرفي باللي هذيك راه بشكليت ديال ال service، بشكليت ديال الداخلية. أنا عمرني ما كنت كنسحاب باللي الممتلكات ديال الدولة يقدر يتهجم عليهم شي حد. إيه دابا اش غيقولوا عليا؟ باللي أنا ما دايرش خدمتي، ما دايرش ال service ديالي، ما حاضيش راسي. وهاد مساخيط الوالدين اللي تسلطوا عليا وخونوا البشكلايط، واش ما كيشوفوهاش باللي كلها حمراء؟ عملوش. واش غدير دابا؟ اش غندير؟ انت غتشوفي اش غندير. غادي نخدم ال service تاع الودن وال service تاع العينين وحتى ال service ديال التمشين، ونجبد والديهم من تحت الارض. انا نتخول انا. وما قالش لك شنو؟ جيبوا لعندي، جيبوا. تفضل نعس. جلس. شكرا. انا راه بغيتك تعاود ليا كلشي. جيت باش نعلم سرقة ممتلكات الدولة. تفضل انا كنسمع، ما تخافش، قول لي كاع داكشي اللي كتعرف. الا بغيتي تقول الكلام ديالك امام السيد وكيل الملك ما كاين حتى شي مانع. لا نعم سيدي، البركة فيكم. نعم. امتى وقع هادشي؟ البارح. وشنو هي هاد ممتلكات الدولة اللي تسرقات؟ شوف، ما عندكش مناش تخاف، حنا المواطنين عندنا كلهم بحال بحال، واخا تكون عنده الحصانة امام القانون كلشي كيتساوى. الا كتعرف هذا اللي سرق قلنا سميتو وحنا غادي نديرو اللازم. وانا راه مازال ما عرفت شكون. ما عرفتيش؟ راه ما عرفتش كيفاش حتى طاروا بها بالرقم ما تقشع. شنو هي؟ بشكليت تاع الدولة. هاكدا با سلام، على ود بشكليت قربلتي كوميسارية على قدا. ولكن نعم سيدي، رانا ما درت غير اللازم. ماشي نعم سيدي غدا ولا بعدود تقول لي البشكليت نعطيك موطور. ايوا ولا نعم سيدي قلت لي ما ديكلاريتش غتقول لي راك بعتيها. خليتيها مصورخه با سلام. المهم دي هاد الكورية ديال العمالة وجيب معاك الكورية. نعم فاش غنمشي؟ سيري على رجلك. ها؟ قضي على رجلك ومن بعد انا غادي نطلب لك الموتور. الله يرحم لك الوالدين يا سعادة القايد، الله يخليك ديما الفوق الفوق. نعم سيدي، الله يطول لك عمرك سعادة القايد، الله يخليك ديما الفوق الفوق، الله يحفظك من ولاد الحرام، الله يطول لك عمرك. رشيدة كضحكي كي جيتك؟ لا ما ديش عليا، صغاريت تبدلتي وراه عاد بان فيا الضو. دابا بوك ما عرفتيش غيدير معايا الا شافني هكا. با مالو؟ وزعما يدير الله انا ويشوف ليا شي خدمة مع المخزن. با يشوف لك خدمة في المخزن؟ بوك راه كلمتو عالية، راه كنجبدو سميتو وندوزو نجريو في الدوار. بوك حاجة وشان. تغديتو؟ حموده اش هادشي؟ خارج نتسارع. انا ما كندويش لك على الخروج، انا كندوي لك على هادشي اللي درتي في وجهك. جات معايا. جات معاك. ايوا سيدي، الله يجيب اللي يفهمنا. راه انت اللي خصك تفهم راسك. انا فهمت راسي، ثم انت اللي خصك تفهم راسك. اشنو خصني نفهم؟ ايوا اللحية رانا نصلتها. علاش نصلتيها؟ باش تخدمني. واش حنا دابا في الخدمة؟ زيد قدامي زيد. سلام، تعاود الريح فينا. عاود الريح؟ شنو عاود الريح؟ والبشكليت اللي تخرج لك الطبيب. البشكليت حيدها لي الطبيب. هي تشافيتي. ايه تشافيت. وسيدي العقوبة شي طوموبيل. ها؟ تا طوموبيل منعني منها الطبيب. علاش؟ حيت كضرني في الظهر. ثم فاش غتبقى تمشي؟ انت ما كذب على التشبوقات مالك؟ زيد قدامي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون كاع ما معلقين النمرة ديال الرخصة وكتبنيو بالليل؟ وحنا غير خدامه. خدامه. انا فين هو المعلم ديالكم؟ راهو في طوموبيل. وتبقاو نعاودوا الهضرة من الاول. قلت لك رانا قاسمهم جوج الافواج، اللي عنده الرخصة راه كيبني بالنهار، واللي ما عنده الرخصة راه دايرهم بالليل. واه واش حنا راه قلنا بسمنا في هذا الشيء، وحنا نيابنا طاحوا لنا في هذا الشيء ولا على الشيطان. صافي انت شوف، انت ما عليك الا توجد لي الشاري وانا ضرب كلشي على راسي. صافي اتفقنا؟ وهاك الله يرضي عليك. يلا مع السلامة، تبارك الله عليك. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. ياك ما كاين باس، كاش ما نقضيو؟ انت كتقول للسي سلام كاش ما نقضيو؟ قول لي يا سي، عندك شي رخصه باش كتبني بالليل؟ رخصه ولا سيادتكم خدام مقاطعه؟ واش باغي تشد؟ هذا راه السي سلام من المخزن ديال بصح، هذا راه السي سلام ديال العمالة، قال لك المقاطعة. العمالة. قول لي اش من service فاش انت؟ لان كاع les chefs service كلهم صحابي. هادشي اللي كدير فيه السي راه مخالف القانون. اسمعني مزيان الله يجازيك بخير، هادشي اللي كندير فيه راه في راس القيد، والمقدم ديال هاد الحومه يلاه مشى من هنا معرقه شفنج وشارب اتاي ودا معاه تصيرف من جيبو. على هاد الحساب الامور كلها عندك قانونية، ياك؟ معلوم قانونية، احنا ما كنلعبوش هنايا. مزيان، صباح على خير. على خير. الو اهلا، ça va كلشي بخير؟ شوف جاوني واحد جوج دابا دخلوا فيا طول وعرض، دابا قال لك خدامي في العمالة مع عماله، واحد سميتو السلمان ولا السليماني ولا السلامي ولا سلم ولا ما عرفت. ها؟ يعني نكون هاني نعبس. سي سلام لاباس؟ غادي demander ليا واحد العصير فاعل تارك وعلى حسابك. وباش من مناسبة مولاي؟ ريحتك راه عطاتها العياشي. ريحتي عطات؟ ياك ما شميتي فيا ريحة المساخن. اش وقع في ال secteur ديالك؟ الدنيا هانية. هانية؟ هي. والبني بالليل؟ ممنوع منعا كليا. ولكن البارحة انا دزت وشفت البني، وملي سولت المسؤول على البني قال لي في راسك وفي راس القايد. وفينا بلاصة مولاي؟ علي لا طالع للجامع الكبير جهة ال pharmacien، زنقة ياسمين. ايه كاينه. كاينه واحد الدار تما كتبنى ديال طاشرون بوشعره. واش سقط في راسك اخبار سي؟ وفي راسي، واللي ما في راسكش انت وهو زنقة الياسمين، الصف اليمين ديالها محسوب على مقاطعتنا وانا مقدم ديالها، والصف اللي من لهيه اللي فيه البني محسوب على مقاطعه اخرى. ومنين انت هادشي؟ من التقسيم الجديد ديال المقاطعات. بوسلب اش باقي كدير هنا؟ نعم لقيتيني يلاه كندبر على فلوس طاتي باش مشيت للعمل. نعم فلوس طاتي نجمعهم في قهوة غتلقى راسك بوسلب. سي سلام. نعم سي. بغيتك. اجلس ابو سلام. نجلس؟ تفضل ابو سلام. خلاص. أستاذ قيدي ياك لاباس؟ لا ما كاين بس. سلام، اللي كاين هو جاك التقاعد. مال شاوش كي جاتك؟ راه هي اللي دارت لك كتاب. شاوش لقاوها الناس. هو باك قرب يخرج la retraite يدخلك في بلاصتو. كنقول لك 1000 مرة باغي نكمل قرايتي. تكمل قرايتك؟ وهادو اللي قراو طفرو راه نهار كلهم في الإضرابات. غنشد الدبلوم ديالي بعدا ويحن الله. اوليدي اوليدي، باك راه بغاك تعاونو، باك راه محتاج ليك. با اختار خدمته وانا من حقي نختار خدمتي، وانا ما مسؤول على حتى شي واحد، راكم نتوما اللي مسؤولين عليا. دبر راسك، راه ما غاديش يعجبو الحال اللي سمع هاد الهضرة. ولا باغي تكمل قرايتك راه حالف ما يصرف عليك حتى ريال. وعلاش صرف عليا دم الجوف الا شديت الباك؟ حيت ما بغيتش تكون بحال ولاد الجيران. واش بيني وبين ولاد الجيران؟ كاع مبيطلين، بغيتي حتى تكون بيطل بحالهم، على الاقل ما حد خدام يدخلك لبلاصتو. المهم شي اللي ما عجبتك الهضرة غنهز حوايجي ونمشي في حالي. لا وليدي الله يرضي عليك وليدي، الله يهديك وليدي، راه حنا بغينا عا مصلحتك، بغيناك عاد ضمن بليصه. بلا ما تبقى تخمم السي رضوان، راه اللي بغا الله هي غتكون. ايوا هذا ما كان السي جلود. وانت ناوي تمشي؟ وقريبه اخويا، تقريبا نقول شي. سي سلام ما بقيتي تشوف حد؟ اجي سمعنا شي. لا اله الا الله. حيا اش غنقول لك، الله يلعن اللي خلاوه المشاكل يشوف شي حاجة. ياك اودي لاباس. خلي داك الجمل راكد. شرب شي حاجة سي سلام، شرب. قول لي انت بعدا قربتي ولا مازال؟ قريب قريب سي سلام ان شاء الله. يوم اللي هو قريب شتك باقي كاع ما عرفتي عليا، ولا خفتيني نطيح لك في القصعه؟ وفي الحقيقة سي سلام مازال ما كاين عرس، بيني وبينك ما عندي فلوس باش ندير العرس، وعائلتها اللي بغاو يديروا العرس يديروه. خونا راه طايح واقف على رجليه. ها؟ ماشي عائلة مزيانه هذه. ها؟ با شي حاجة كبيرة. بيني وبينك السي سلام، الله سبحانه وتعالى ما كيحطني غير في وسط الناس اللي مزيانين. اللهم لك الحمد. وعداك تنسى ما تعرضش عليا. الله ودي السي سلام. بنادم انت الا ما ربحت معاك حتى والو، على الاقل نربح معرفة نسيبك. انا راه عزيز عليا نتعرف على الناس المهمين. يوم ما عرفتي الوقت باش غتلا. وبزاف وهذا طعني هذا والله الا مزيان، هو الحماق هذا، هذه راه رسالة كاع، وبنادم ما عندوش النفس كاع. مالك امي؟ بعد الصح تبعني. شكون؟ هذاك مسخوط ديال ولد عم باك. ها ويلي. ما صافي تزيدي شوية، كنجمع في التسبيع عاد توقف عليا، نجمع معاك مرت ولد عمي، خليتو لي وهبط. وجلسي جلسي امي، بغيت ندوي معاك في شي حاجة. هاني يسمعنا خير. بغيت نقول لك شي حاجة غتفرحك. نقولي؟ قربتوا تهناو مني. الله يجيك يا بنيتي. كما قرب يجي عندنا. مبروك. اش من نهار نفرح بك يا بنيتي، اش من نهار. حموده اش هاد اللبسه؟ طلعت للسطح قبيلة نتشمش، ثم بانت لي وانا نلبسها. وما بان لك ما تلبس غير كسوه ال service. كي جيتك اللي شافني يقول غا قيد. قيد؟ لا شاوش شاوش. ولا الله غير جي وكل شاوش. شوف ولد عمي ما تكلفش على راسك، نشوف لي شاوش. انا رانا خلقيت التا شاوشيت. واش هذا كيتفلى عليا ولا شنو؟ ونحط لك الغدا؟ انا ما فيا ما يتغدى. حطيه لي انا. وعلاش هاد الانتقال سعادة القيد؟ عادي، هو ما كتجي من الفوق وما عليك غير تنفذ. والله العظيم لا غتبقى بلاصتك قداش يا سعادة القيد. ما عرفتيش شكون اللي غادي يجيبو في بلاصتك سعادة القيد؟ غيجيبو قايد الله تعين جديد، اللي غنبغيو انكم تقدموا ليه المساعدة باش الامور تدوز على احسن ما يرام. بغيتكم تتعاملوا معاه كيف كنتو كتعاملوا معايا وكثر. وفين غادي يتم الانتقال ديالكم سعادة القايد؟ وجده با سلام. وجده غادي تبعد بزاف وليدي. سعادة القايد. هادشي اللي عطا الله. في الحقيقة انا كنشكركم على المساعدات اللي قدمتوا لي في فترة العمل ديالي معكم والله يوفقكم وغنتوحشكم وغنتوحش بزاف القهوة ديال با سلام. شتي يا سعادة القايد، كنت كنسحب انا اللي غادي نودعك، صدقتي انت اللي كتودع فينا. ما كاين باس، مازال غنتشوفوا با سلام. ممكن تسكنوا المكاتب. عيط لي رضوان، غادي يجي السيمانة الجاية يخطبني. ربيت نيتي. مبروك. اسكتي يا امي اللي يسمعونا الحساد. سمعت شي زغاريت، كاين فاش نشطحو وكاين فاش نطبلو وكاين شي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوش غدير؟ سير سير سيق ديك الدار من الفوق حتى لتحت. قليله قولي لي سير عاوده في الصباغه، انا الجليج نحيدو ونجيب la musique. غاقولوا لي اش كاين. باقي ما قلتوش لي اش كاين. سيدي هذا هو المكتب ديالك. نعم سيدي هذا هو المكتب ديالك. هنا نعم سيدي راه كاع دوك الوثائق الإدارية كاينة هنا، وهنا كاع الدواسة، هنا كاع داكشي اللي غتحتاجو كاين هنا. نعس. سميتك؟ سلام. نعس. انت واش؟ اي نعس. هادشي اللي كدير فيه راه شغل الكاتبة. عيط للكاتبة. قلت لك عيط للكاتبة. واخا نعس. شوف البيرو هذا ما تحطش فيه رجليك الا بالاذن ديالي. قلت لك تفضل. صلاة النبي على بنتي، خمسة وخميس عليك. دعي معايا امي عافاك. الله يا بنيتي وانا اش بغيت لك، غادي ندعي معاك انا بالليل والنهار. وبلاتي نمشي نحيد حوايجي ونجي نعاونك. لا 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 ما عندكش فاش تعاونيني والو، سيري غير ترتاحي، هاد النهار راه نهارك. فيا الخلعة يا امي. الحمقى ما عندك مناش تخافي، كل شيء ان شاء الله غادي يدوز بخير وعلى خير. خديجة خديجة. نعم هاني. نعم تشاورتي لاله تتحيدي لي تصوري من الحيط. اش بغيتي يقولوا علينا الناس الا جاو دابا في العود فاش ندخلوهم للصالون ندخلهم المعريض. المعريض؟ شنو زعما نفهم؟ باللي تصاوري ولا كيحشموا بكم؟ لا حاشا انا ما نويتش هادشي، غير قلت زعما غادي يجيو عندنا الناس ملي ما عرفونا كاع اش كنديروا. عايشك السلامة انا مزوقه فيك اخويا، غير يمشيو غادي نردهم بلاصتهم. هالك ها هما جاو. سير سير وجد راسك سير. مرحبا بكم، تفضلوا. مرحبا هذا. مرحبا بكم عند السي سلام ثم عند خديجة. خديجة. مرحبا مرحبا، زيدوا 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 زيدوا، اجي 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 اجي، تفضلوا. بارك الله مرحبا فيك. مرحبا مرحبا بك انت وتبعتك. بارك الله فيك اسيدي مرحبا الحاج. بك، برك برك تما، اجي برك هنا. ولاش مشقين روسكم وجايبين معكم هذا المشموم ديال يا ودي ما القرنينه؟ شقينا كاع راسنا سي الحاج. كي دايرين؟ الله يبارك فيك اسيدي كلشي الحاج. بخير؟ وعا اسمح لينا، وكان اسمح لينا ما جبناش معنا العيالات، قلنا زعما حتى نضربوا الكحل في الابيض وعاد نلاقيو مع بعضياتهم. سي محمد، صلي على النبي. اللهم صل على الحبيب. الدار لا داركم. الله يبارك لا فيك. باقيش مازال تقول لي شي كلمة اخرى. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. سي جلول، اش هاد المفاجأة؟ مرحبا بكم اسيادي، مرحبا بك وليدي، مرحبا بك. ولد عمي، كتعرف هاد وجوه الخير. ويلي، هذا راه السي جلول الجزار اللي كاين في السوق. ايوا السي جلول، اش هاد الصدفة؟ قول لي، العريس من العائلة ديالك؟ سي سلام، بغيت نقول لك، السي رضوان هو العريس. وقول لي يا سي سلام، واش انت من عائلة العروسة؟ انا بات العروسة. شوف اسيدي، شتي توما غادي تتناسبوا، ثم غتعرفوا راسكم مع من تناسبتوا، ثم غتع السي سلام، مفاجأة هذه، ما كنتش كنعرف باللي انت هو. كشتي رشيدة ما كانتش كتعاود لي هذا الشيء ديال انت باها، حيت اياه، هي كنتي بعدا كتشوف رشيدة وهذا لا. انا في الحقيقة على ما بان ليا ما بقى كلام السي سلام. واجمع انتم فسروا لي اش موقع بكم. سي سلام، شوف ما ديرش مني قلة الصواب، راه كي شتي بنتك رشيدة انا راه كنبغيها على سنة الله ورسوله، وباغي نتزوج بها على سنة الله ورسوله. تشاور مع بنتك وديك الساعة قرر. شوف. على السي رضوان، بنتي كتعرف باللي انت مزوج، بنتي كتعرف باللي مراتك راه في خليفرة، بنتي واش كتعرف باللي انت مزور شهادة ديال السكنة وديال العزوبة؟ دوي معايا، دوي معايا. جاوبوا، مد لي قمقومك وقول اش موقع بك. اش هادشي؟ نعم سيدي، كاس ديال الحليب. الحليب راه مزيان للشباب. سيدي ما طلبتش الحليب، وزيدو ما كنشربوش كاع. نعم سيدي، انا غير قول زعما. جيب لي كاس القهوة. واخا نعم سيدي. اجي لهنا. نعم سيدي. زعل لي هادشي. واخا نعم سيدي. شوف، ما تنساش دوز لل parc العمالة، راه جاك واحد الموتور. وقدي كيسلك الطريق. ها مرت ولد عمي متخمه كي جيتك انا ما تفرقني معكم غير الموت. بعت البليده، بعت البهيمات، بعت كل من هي حاجة، وجيت للمدينة نسكن معكم في نوبه. وسلام، ما كان حزمه كاملة وحدك. اسيدي الدبره ما كدوز عليها مرة واحدة، اللي عض الحنش يخاف من الحبل. ها ودي السي العربي. تبارك الله على كل سلام. باش حب الخاطر. واحد البراد. يكون فاعل تارك. هو الاول ابو سلام. العربي خلي البرة المرة أخرى إن شاء الله. اسمع، الله يرحم والديك، ها العقد ديال سيدي ربي الا ما غدير لي واحد الحل. هذاك ولد عمك راه غير انا ولا هو في الدار. مال هاد ولد عمي؟ مال واش دار لك؟ اش كاين؟ اش دار ليا؟ لا ما دار لي والو، ما دار لي حتى شي حاجة، غير وليت فين ما مشيت تابعني، مشيت للصالون تابعني، دخلت الكوزينة تابعني، وطلعت للسطاح، طلعت للسطاح يا عباد الله بغيت نتنفس تبعني، وخرجت للزنقه تبعني. انا عباد الله راه ما بقيتش عارفه اش غادي ندير معاه. من نهار شفتو، مش النهار الابيض، من نهار شفتو وانا في النحس، وراه غنتجنن، وراني غادي نتسطى، وراني ما بقيتش كنعرف اش كندير يا عباد الله، راني وليت كنسى وكندوخ. وبنتي، بنتي يا سلام، بنتي راني نسيتها في السطاح. دابا انت السي حموده بر عليا مع راسك، اما تخم. المدينة عجباك ياك؟ مفيك. ايوا اسمع، ما يجيك مليحة ولد عمي، من اليوم فصاعدا الى يا هاد الكتاف نهزك على هاد الكتاف. من اليوم اعتبرها الدار دارك، ماكلتي ماكلتك، وحوايجي حوايجك. انا خلي لي غير اللبسه المخزنيه نخرج نهيب عليكم بها، ثم خديمه. عمر شاوش جاتك. سير سلامه ولد عمي، الله ينفعني برضاك. ما نكذبش عليك يا ولد العم، راه انت الوحيد اللي بقيتي ليا في العائلة، نشم فيك ريحتهم. شم ثم الشم. قول لي هذا هو اللي كنتي قلتي لي اش يقولوا ليه؟ ولا شيء. وحلال ولا حرام؟ حلال، غير هو راه فيه بزاف ديال الفواكه. وشحال بنينه ولا؟ قول لي يا حموده، عندك شي فليسات ياك؟ انت عارف اللي بغيتي نخلصوا وتكون بيا حلو سلام. انا سولتك واش جامع شي فلوس، ما كنهضرش على القروش. ياك ما طلبوهم لك رشوة باش تخدمني، ثم لا كانت انا قبل الخدمة نطلق باباهم. حموده انت عاجبك المدينة وباغي تسكن فيها وتخدم فيها ياك؟ واش هادشي باقي فيه الشك؟ ايوا سيدي راه كاينه واحد الهمزة عمرنا ما غنلقاو بحالها. تسمع كلامي تربح. يا سيدي غا امر، ثم انا النفذ. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي سلام، جر لي داك كريسي وقرب حدايا. ان شاء الله. سبحان الله العظيم، وجيتو قد قد. هذا هو السي سلام الشاري، وهو السيد الحاج اللي بغى يبيع البراكه، وانا الله ينفعني معاكم بسمسيرتي. واودي يا سي الله يجازيكم بخير، انا راه ما باغيش نشري على براكه، انا راه باغي نشري ثلاثة البراكات. انا راه عندي براكه وحده كبيرة وعندها جوج شوكات، وتقدر تخرج منها 4 ديال البراكات. وي وانت راه يجروا فيها الخيل. واسمح لي الا سولتك سيدي الحاج، وعلاش باغي تبيعها؟ ودابا الدراري غير اللي كبر كيزيد للطاليان، وانا بقيت غير انا والوي الراس في الراس. نوض اسيدي عيطوا عليا هاد الايام، قال لك خاصك اسيدي توصل علينا تما. غادي نمشي ان شاء الله نسكن تما بمرة. انا كنتسنى غير في الباسبورات يخرجوا ونتوكل على الله. هاكا. هو سيدي الحاج لا سبحان الله حصلتي في الباسبورات، انا نخرجهم لك بسرعة وبلا عكوسات. ايوا سيدي الحاج اش بغيتي؟ السي سلام غادي يوقف معاك. هو دابا بقى خصكم تفهموا غير على الثمن. راه هو انا راه ما يكون لي على خاطرك بالحق، خاصنا نتكاتبوا نعم سيدي باش نديروا داكشي قانوني. ياك ما قلت عيب؟ لا لا ما قلت عيب اودي السي سلام، القانون مزيان. نوض سيدي تشوف البراكه ويحن الله. هذا كلام. اي توكلوا على الله. يا الله يا بسم الله. زيد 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 تدخل يا زيد، سير عزيز عزيز زيد. زيد السي سلام زيد. كاتا السي سلام دير براكه ليه وتزيد تا براكه ليه ولهي، تزيد براكه تما وعندك الكوري ها من الجهة الاخرى. وزيد حاجة اخرى السي سلام، كاين واحد البيت زين هنا تبارك الله. زيد وزيد وما تبقاوش واقفين. زيد زيد ها انت، ها شوف، ها زيد، ها التواسع هنايا، ها انت. زيد السي سلام، ها انت، ها هذا راه بيت هنايا، ها ها ها. زيد السي سلام، ها انت، هذا راه بيت اخر هنايا، ها ها. ايه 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 السي سلام كي جاتك البراكه؟ وبصراحة هادشي معتبر. هادي راه تخرج منها 3 البرارك كبار، وترى هادي راه تخرج فيها 4 برارك وكثر. والسي سلام تا اش قلت لك انا؟ ترى تيران راه يجريو فيه الخيل. دابا نعم سيدي امتى غنتكاتبوا ونتفاهموا على الثمن؟ انا راه ما عندي حتى مشكل حتى من غدا. لا تناش غدا وتفاهموا دابا وتكاتبوا دابا وهنيونا. قال لك خير البر عاجلو. ايوا سيدي الحمد لله. ها انتم دابا خص دابا على ال légalisation signature ديالكم. يلا سيدي نمشيو للمقاطعه. اين المقاطعة؟ المقاطعة اللي كتخدم فيها باش تسلبونا دغيا. لا سيدي، امل الاحسن نمشيو للمقاطعه اللي الفوق. وعلاش؟ ها الحاج، واستعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. الله يرضي عليك، الله يرحم والديك. عنده الحق. ايوا والباسبورات ديالي وديال المراة؟ يا الحاج ما ترفد هم، اعتبر الباسبورات في جيبك. يا سيدي سي سلام راه عنده كلمة واحدة. يلا سيدي طلقونا. يلا طلقونا، راه عنده شنو ما يدار. يلا. بسم الله. الله يعاون. الله يعاونك. ولد عمي ياك غدا تجي نوبه نوبه تبات معايا؟ البات لا، ولكن غنبدا نجي نشوفك مرة مرة. حميد هو اللي غيبدا يجي عندك يوميا، غيبدا يجيب لك الماكلة وكاع داكشي اللي غتحتاجو. ما قلتيش لي اش درتي ليا في الخدمة؟ يا سيدي غير كون هاني، انا وصيت عليك الناس، ولكن نبغي نهار يجي المقدم والناس ديال العمالة يلقاوك هنا. سلام، انا ما تسالني غبت نبت ثم غبت نبت. قول لي الضوء كاين؟ الضوء كاين، انا مازال غنجيب لك واحد التلفزيون باش تبرع ليا مع راسك، والماء غادي تدخل السقيه. قول لي يا ولد عمي، الفليساتي اللي كنت مكنت ليك ما كنتي قلتي لي اش درتي بهم؟ غادي نبني بهم. وانت لاباس صاحبي اللي باغي تلعب، واش غنباتو هنا؟ شو سي سلام راه فيها حساب اصاحبي. رجو لعب. bon ديكم هاد. ايوا ديرها من الصباح. واحد خمسة. الله يعاون العاون حتى ودي الشرفة. ايوا خلصوا بالراس كبيرة وداركم خسرتوا. حتى يخلص سي سلام براد قبيلة. الشريف انا راه ما كنخلص. شوف سي سلام كلنا بحال بحال، كنتي شوج القيد. اللهم خلصي دابا لا خلصناه باش نتفاهموا. حتى انت فلوس براد. ما قلت عيب. دارت انا وتركب بوسلام. بوسلام ما قالت لك خالتي خديجة طيبت لي الخبز. ها هم لقيتي لي عادة. طنجره وجوج كوميرات وقال لك ما قادينوش الغدا. ها انت قول لي هاي هي امي زادتك جوج خبزات وبقات نقول على الخبز. واش عباد الله غنقابل قرايتي ولا غنقابل لكم هاد حمود هذا؟ وصافي وليدي عاد تدوز اللجنة وقيدوه في السكنة وديك الساعة حنا غادي نهنوك منه. وشحال حنا كنتسناو في هاد اللجنة كاع ما بغات دوز. وبا ياك شد لا دريت علاش ما يقابلوش هو؟ سير تفرق مع باك ديما ترى مطلع شوكته دبر راسك. يا سير. سلام. شكون؟ شكون؟ مالك يا حمد مالك؟ ياك ولد العم الملحة تودت، العمومية خانت، التالي دفن ليا وسط ولادك والتالي تغطى الكاش وانا نتصوت. شوف اش داروا ليا، ضربوني ثم قرضوني. شكون هادو؟ ندير ديك حتى والواد هما مالي البراكه وانا احتاجهم. البراكه ودني لا سلام ضربوني وكرفسوني ثم فريج لي ولد عند جدي ملي كان قدي لاحوا لي الشانتي. ولد عمي غتخدم ليا ماطرك وغتدخل دابا لبيت الناس، جبت الكرايط ديالك كلهم وتزيد قدامي تحل ليا العمل باش نقيد بها. شوف ثم اشوف. عندي شرب لي تاي مع راسك. سي سلام ياك لاباس؟ ياك لاباس؟ اش اخبارك هذاك خيله اللي جبتي ليا؟ راه مشى للخارج. شكون هو؟ كيفاش شكون هو؟ اللي باع لي البراكه مشى للطاليان. وانا سي سلام انا سمسار، انا مالي سفارة، وزيدو انت اللي جبتي لي الباسبورات من العمالة. واش عارف باللي البراكه اللي باع ليا بايعها لاربعة اخرين؟ وانت مالك؟ بيعتها ل 20 ياك انت مكاتب معاه؟ راه حتى الاخرين كاتب معاهم. وانا اش بغيتيني ندير لك؟ شنو زعما؟ بلي انا مشات على عيني ضبابه. البقعة الارضية اللي حطيت فيهم دم جوفي رزق ولادي مشاو. اسي سلام دخلت عليك والله الا منع الشيطان وبرد دمك، برد دمك اخويا برد دمك. وعاود لي من الاول، انا راه برزت لي دماغي بهذا الوقع من الوقع. تشرب شي كويس تي انا غادي نشرب دم جوفك دابا. شنو ولدي الله يرضي عليك، انا رباك ومصلحتك كتهمني فوق اي اعتبار، مصلحتك هي الاولى. إلا كتشوف أولادي باللي قريتك أحسن منا حنا كاملين، وبصراحة غير كمل قريتك. غير هو وليدي خصك تعرف راه اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من العقيبة. القراية وليدي راه كتبغي الفلوس، وانا دوك جوج فرانك اللي كنشد يلا كافياني باش نتكافى مع الزمان. وشوف تشوف ولدي، انا من صغرك حتى تكبرتي لهذا المستوى اللي انت فيه دابا عمرني ما تخليت عليك، كنت دائما في جنبك، كتوبة، حوايج، أي حاجة دائما في جنبك. واليوم وليدي مني احتاجيتك وقفت عليك كتقول لأمك بلي غادي نجمع حوايجي ونمشي بحالتي. اش واش ما كتشوفش بلي انا كبرت وما بقات عندي صحة؟ وماشي بعيد غدا ولا بعدو غادي نموت. ايوا إلا مت وليدي اش غتاكلو؟ اش غتشربو؟ اش غتكساو؟ وفين غتسكنو؟ اش رضيك وليدي عائلتنا تشتت؟ رضيك وليدي باللي اختك تخرج للزنقة وامك تمشي تخدم مع الناس. تصور ان امك تمشي تطلب. اش يرضيك هذا وليدي؟ صباح الخير.